فما مواضيع نعيشوها كل يوم، أما نادرا ما نحكيو فيها بصراحة. مواضيع تمس العائلة، العلاقة بين الزوجين وتربية الصغار. في السلسلة هذه من موم باش نفتحوا النقاش على قضايا معروفة ومش معروفة، لكن في الحالات الكل ما خذتش المكانة اللي تستحقها في النقاش العام، على خاطر أول خطوة لتحسين وضع العائلة هي أن نحكيو ونوعيو. الصغير حتى لعمر 3 سنوات هو ال mammifère الوحيد اللي يكتمل النمو متاعه خارج كرش أمه، وأثناء النمو هذاك في environnement خارجي نجم يتعرض لبرشا حاجات. في الأثناء أمهات، الآباء، الخالات، الجدات، العموم، حتى التتوات اللي كيفي أنا اللي صحابهم عندهم صغيرات، يكفي إنهم يعرفوا اللي فما صغير، يعرفوا العمر، يمشيو يجريو يشريو cadeau، لبسة، لعبة، ولا حتى tout ce que la maman utilise pour son bébé. ومن غير ما نعرفوا اللي احنا نجموا نشريو حاجة تضرهم في صحتهم. مرعبة الفكرة، مش هكا؟ هذوما ينجموا يكونوا اللعب المفضلة لصغيراتكم، لكن زاد ينجموا يكونوا أكبر خطر على صحتهم. موضوع اليوم مهم، l'impact متاع البلاستيك على صغيراتنا، وذاك علاش اليوم في موم اخترنا باش نستضيفوا امرأة حائزة على جائزة نوبل الأخضر، رفعت راية تونس في المحافل الدولية، الأستاذة والمختصة في علوم البيئة et la fondatrice de l'association d'éducation environnementale pour les générations futures، مدام سامية غربي. مرحبا مدام سامية. يعيشك، مرحبا بكم وشكرا على الاستضافة. مدام سامية، باش نبدا لك من الأول. أنا كي نشوف صغيراتنا اليوم، صغيراتنا غارقين في البلاستيك، الحوايج، اللعب، البيبرونات، sucettes، tout ce qui aide ال maman في رعاية صغيرها. إيش نعملوا؟ هل هو شر لابد منه وإلا هذايا سم مخفي مانيش شالقين به؟ يعطيكم الصحة ساعة على الاهتمام الموضوع هذا، خاطر اليوم réellement موضوع مهم جدا، أنه خاطر اليوم المخاطر متاع البلاستيك تبينت في العالم كامل. والبلاستيك نحن نتعاملوا معاه كأنه ولا أصبح معناتها produit اللي كأنه ما عادش نجموا نستغناو عنه في حياتنا اليومية. هذايا خلقوه فينا للأسف، خلقوه فينا اللي ولينا ما عادش نجموا، كأنه أصبح جزء من حياتنا. يبقى اليوم يعني البحوث العلمية بينت أنه ثم مخاطر عديدة في البلاستيك واستعمال البلاستيك، في أنه مش فقط، خاطر نحن نتكلموا ديما كي يقولوا البلاستيك نتكلموا على les déchets وال recyclage، هذه اللي نسمعوها اكثر، ولكن ما نحكيوش انه نحن كي نتعاملوا معاه كل يوم وشنو المخاطر نتاعو و l'exposition اللي نحن une exposition quotidienne لل produit هذا. باش نوريك انه علاش هو اصبح مخاطر، اليوم ثم traité كامل في العالم قاعد يتخدم باش يتحط، معناتها traité على limiter la pollution plastique، ولكن مش la pollution plastique بركه، ولكن مخاطر البلاستيك في ذاتها. ما عادش يحبوا هما، معناتها يحبوا يغطيوا المشكلة نتاع البلاستيك باش انه ياخذوه في الاخر في ال fin de cycle de vie، لكن ما ياخذوش على اساس من نولو شنو هو المشكلة نتاعو. هو لازم نفهموا نحن شنو هالبلاستيك هذا، منين جاي. هذايا معناتها des substances اللي هما synthétiques، معناتها مصنوعين، ماهيش حاجات طبيعيه به، لكن جايين من البترول به. فهذا ثم en plus من ce qu'on appelle نحن les substances primaires اللي ما يتخدم به البلاستيك، ثم des additifs. les additifs شنو هي؟ معناتها باش نسهلوا اللي هما اللي هما يعطيو اك ال caractéristiques نتاع البلاستيك، لكن هو ماهوش داخل، معناتها يزيدوه اضافه، هو ماهوش من الاول محطوط موجود مع ال matière première نتاع البلاستيك، donc يزيدوه اضافه. فكل الاضافات هذيك اللي يزيدوها. هذاك اش معناتها هذاك en plus المخاطر تجي زاده من الاضافات هذه. مثلا نعطيك على سبيل المثال، وانت جبت على اللعاب، العروسة مثلا ثم une partie فيها تبدا malléable. هذيك par exemple، هذيك خاطر ثم additif اللي هما زاد على البلاستيك. على البلاستيك باش يعطيه هذيك ال sensation هذيك. bien sûr، في العروسه، في الراس نتاع العروسه، باش انت كي تمسها يمسها صغير تبدا malléable وماهيش يابسه. donc هذيك par exemple نستعملوا فيها ال phtalate. ال phtalate اللي هو des substances اليوم يتحدثوا عليها في العالم كامل، sont des substances très très dangereuses. donc انت comme additif، الصغير وقت باش يتعامل معاه هذاك ينجم يحط الصغير في فمه باش تتسيبك المواد هذيك. donc من بين هالمواد هذيك باش تدخل في البدن، بالطبيعة باش تاثر له على صحته، باش تولي تسبب يعني ثم مشاكل صحيه. وهي شنو هي المشاكل الصحية هذه؟ خاصة انها هي باش تكون تشبه هذوما المواد هذوما synthétiques، باش يكونوا يشبهوا المواد اللي هما موجودين في جسمنا نحن، ياخذوا بقعتهم. donc يولي يعمل لك désorganisation كاملة نتاع ال métabolisme، ومن غاديك تخرج العديد من الامراض. donc malheureusement معناتها نحن ما كي نراو اللعبه مزيانه رخيصه، هذا اللي نحكموا عليها، ما نحكموش على باش متكون، شنو اللي فيه. وهذه الإشكالية الكبيرة اللي نحن اليوم مسؤولية الوالدين ولا مسؤولية العائلة اللي هما باش يشريوا اللعب لأولادهم. وانت ذكرت اللعب برك، اما اذا كان ن extrapoler الكلام اللي تحكي فيه، معناتها اللعب، الحوايج، ال biberon، sucette، هذوما الكل فيهم بلاستيك اللي تحكي فيه وفيهم les additifs اللي تحكي فيهم مدام ساميه. هذوما بالطبيعه، انت تو مثلا نقولوا نحن بالنسبة لتونس نحاو par exemple pour les biberons ال bisphénol A هذا اللي هي زاد تبينت انه substance مخطره للصغير في ال biberon. هذايا معناتها القانون يمن، لكن ما عنديش انا est-ce que ثم contrôle انه les biberons اللي قاعدين يتباعوا est-ce que قاعدين réellement ما همش فيهم ال bisphénol A؟ وإضافة إلى هذا، شنو هما المواد الأخرين اللي موجودة فيه اللي أنا ما نعرفهاش؟ شنو هو باش مصنوعين هذوما les biberons؟ هذايا لازم يكون على الأقل au moins كي تستعمل بلاستيك اجباريا يبدا عندي شنو هي la composition باش انا ك consommateur نجم نختار. justement، كي تتلفت ما تلقاش ال composition تاع. ما تلقاش. انت تسال تقول له اعطيني حتى ال fiche technique. normalement معناتها normalement un produit، tout produit مصنوع لازم يكون فيه fiche technique، ما تلقاش. انت اللعب، حتى اللعب كي تشريهم نحن كي تشريهم، حتى تشريهم في نقولوا نحن d'une manière formelle، ما تلقاش مثلا la composition، تلقاها منين جاي، تلقاها مثلا شنو par exemple يقول لك moins de 3 ans، plus de 3 ans، ولكن ما تلقاش شنو باش معمول، شنو هو les ingrédients اللي هما. اليوم ثم اشكالية كبيرة واللي حتى معناتها في المعاهدات العالمية ولاو يحطوا مثلا هذه من les substances هذوما ما لازمهمش يكونوا موجودين في les jouets. علاش؟ على خاطر المخاطر نتاعها تبين. مدام سامية، باش نعطيك هكا contre-exemple، ممكن الجمهور اللي يتفرج فينا فما génération ممكن قدي، اكبر مني بشويه، يقول لك بلي احنا انا لاباس علينا توا، يعني هنا كبرنا باللعب البلاستيك، انا امهاتنا ما كانش عندهم peut-être الانترنت باش يتفرجوا في épisode كيما هكا، معناتها انا لاباس علينا. شنو هو المشكل بالضبط؟ شنو هو المخاطر بالضبط اللي تنجم تصير للصغير اثر تعرضه justement للبلاستيك واللعب والملابس؟ و justement شو الفرق مثلا ما بين صغير لابس لبسه فيها 100% بوليستير ولا صغير لبس لبسه بالقطن؟ réellement de quoi s'agit-il؟ هو انت كيف ما قلت لك انا، هذوما هما des substances synthétiques. هذوما les substances synthétiques اذا دخلوا للبدن هما اللي باش يعملوا نقولوا نحن الفوعه في البدن معناتها. وانت بالطبيعة انت والجسم، خاطر انت مثل ما كل واحد، كل جسم كيفاش يتعامل. ثم اللي مثلا ينجم يكون يتعامل معناتها بطريقة سريعه، كيف ما مثلا البروده، تقول انت واحد استبرد وشبيني انا كنت بحذاه، شبيني انا كنت بحذاه، هاني لاباس عليا. donc كل بدن كيفاش يتعامل. هي le danger وقت اللي تاخذ انت le danger تاخذه بالنسبة للجسم وتكوين وتركيبه الجسم. هذوما c'est une exposition au danger، هذاك علاش نسميو c'est des risques à l'exposition au danger. معناتها عبارة انت حطيت صغيرك قدام المخاطر هذه. حطيته قدام المخاطر. وخليت بدنه يواجه. هذا والله اعلم شنو يصير. هذايا معناتها هي باش تدخل له، راهي ال substance باش تدخل. مش معناتها كان من بعدها. اما اللي من بعد معناتها كيفاش هو البدن، كان انت على خاطر نحن كانت قبل باش يقول لك هو هنا نحن قبل لاباس وش بينا توا. Justement. اما انت قبل، انت كي تشوف اليوم الحياة نتاع اليوم وشو قارنها بالحياة نتاع قبل، كيف ما انت عشت مثلا، ما تلقاش انت وقت اللي انت صغيرة كليت autant مثلا fast food. صحيح، وممكن بأباتنا وأماتنا و génération اللي قبلنا ما كليتش autant fast food. مثلا ما كليتش autant fast food، انت ما كليتش autant fast food، لكن توا العصر نتاع توا ياكلوا في ال fast food. هذا ال fast food مش فيه زاد des substances chimiques مثلا؟ وقت تاخذ انت، هاو باش نقول لك مثلا، هاو باش نفتحوا قوس، انت تاخذ par exemple في باكو نتاع بيتزا ونحن حللناه، لقينا des substances chimiques اللي يتعداو مثلا في البيتزا، على خاطر c'est de l'huile، donc وسهل جدا باش انه les substances هذوما toxiques يتعداو. ولقيناهم هذوما ce sont des PFAS اللي موجودين ويتعداو في الماكلة ويتراكموا، معناتها انت par analogie اللبسه نتاع البلاستيك. نتاع البلاستيك، معناتها هو في النهار معناتها déjà اللعاب الصغير، كان باش تاخذ انت tranche d'âge 0 3 ans، شوف مثلا déjà انا نقول نسكتوا فيه بالبلاستيك. كاسحه الجمله، كاسحه الجمله. هذا هو، حط له ال sucette باش تسكتوا، alors que normalement ال sucette personnellement نقول انا on en a pas besoin. هكا on touche بديهيات عند برشا نساء وعند برشا امهات، يقول لك بالنسبة لي ال sucette وال biberon فيهمش نقاش. لا، ال biberon peut-être خاطر باش يعاون الام، خاطر معناتها على رضاعه واحد وكل، خاطر هي normalement عندها jusqu'à 6 mois لازم تعطي رضاعه من عندها هي، ما ثماش حاجة اللي لازمها تعوض الرضاعة نتاعها. donc انت تسكت فيه ساعة من النهار الاولاني تسكت فيه بالبلاستيك، déjà معناتها حطيت له البلاستيك، déjà بديتو تحط له في بدنه في البلاستيك، alors que انت normalement صغيرك ما تسكتوش بالبلاستيك، تسكنوا بالعكس، معناتها بالكلام، باللهوه هذه. De deux، انت لبستو لبسه. اللبسه، est-ce que نحن réellement قاعدين نقراو في l'étiquette نتاعو ولا لا؟ انت وقت تحط les produits اللي تحط فيهم هكا، كل واحد مش l'emballage plastique ينجم يتسيب زاده فك ال produit هذاك. وشوف ساعة والتالك زاده مانيش عارفه انا نوع تالك، مانيش حتى نشوفوا شنو اللي، شوف les substances اللي نزيدوا فيهم نحن فك les shampoings، est-ce que فيهم les microplastiques ولا لا؟ هذا زاد لازم تتسائل، على خاطر نزيدوا في des microplastiques في tout ce qui est cosmétique، donc انت بيدك لازم تتسائل. نحن على خاطر مازال ما عندناش حتى توا قانون على كل ما هو les produits cosmétiques، donc انت est-ce que لازم تعرف انه هذا موجود ولا لا؟ Donc هذا والكلاس اللي تشريهم، est-ce que هذوكم كلهم coton ولا لا؟ Donc boucle مربوطة ببعضها. وهذا اذا خذا الحظ انه تربى 6 اشهر مثلا في دار، اما بعد باش تهزوا ال garderie باش تولي تحط في البلاستيك، باش تهز الحضانة plutôt مع واحد بال crèche، donc باش تحط الماكلة نتاعو في البلاستيك، وهذاك كله من بعد باش يمشي في ال micro-ondes، هذاك الكل باش يتسيب زاد. وبعد باش تعطيه الالعاب، ومن بعد باش تعطيه باش يحك سنية بلاستيك، وتعرف باش معمول هذاك. ومن بعد باش تحطه انت على الزربيه ال synthétique، هذيك قاعدة تسيب زاده في مواد. معناتها احنا قبليك في l'intro قلنا 3 سنوات، لمدة 3 سنوات الصغير لم يكتمل النمو نتاعو واحنا نعرضوا فيه في المخاطر هذه الكل. هو انت déjà توا معنا des recherches scientifiques وراو انه l'environnement indoor اللي هو في الديار، في les bâtiments، très contaminé، على خاطر المواد اللي نستعملوا فيها كلها synthétique. الزرابه اللي نبداو عاملين عليهم des publicités وهي synthétique، معناتها les fauteuils، الفروشات، الواحد اللي توا ال MDF كله فيه beaucoup de plastique زاد، هذا كله يسيب، العباد ما تشوفهاش، c'est de l'invisible. العباد تعيش معناتها في un environnement où l'invisible il est، معناتها il y a beaucoup de substances très toxiques. والنتيجة انه les perturbateurs endocriniens. وهالتعرض المستمر للبلاستيك اللي ممكن ما نشلقوش بيه، ومن حديثك انه بالحق ما نشلقوش بيه، ما نوعاوش بيه الا ما انت توا هكا حكيت ال boucle كامله، يسبب في امراض كبيرة ويسبب في معناتها معدل الخصوبة اللي عند الرجال اللي ينقص، البلوغ المبكر عند البنات. مدام سامية، ما تراش انه ال discours كايننا ولينا نحكيو هكا، كايننا نحكيو وقت اللي نحكيو على مخاطر البلاستيك على الصغار كايننا نطبطبوا على رواحنا، وقت اللي احنا في période وفي domaine فيه une surconsommation؟ وانا ريتك في برشا وسائل اعلام معناتها رفعت رايه الخطر وقلت on est في ال surconsommation، وال discours نتاعنا اليوم اللي موجود في الاعلام، في ال digital، مع الانستغرام ومع كله، ال discours هذا ماهوش موجود. يا اخي معناتها قاعدين نحكيو فيه بصراحه، اللي justement les perturbateurs endocriniens هذوما اللي موجودين راهو ها هما المشاكل نتاعهم. شبيه ال discours ماهوش واضح وصريح autant؟ هو راهو أنا نقول اليوم يعني في 2025 والعباد تشوفها، نحن قالوا 8 ملايين عندهم تليفونات، donc تنجم تقول 8 ملايين منفتحين على le monde. Donc أنا نتمنى أنه في نفس الوقت أنهم يبداو يتبعوا في les publicités وها les instagrameuses، في نفس الوقت ربما يعملوا نوعا ما يفتحوا ثقافة المواد اللي يستعملوا فيها باش مصنوعة. هذه c'est très important. انت ربما جبت حكاية les perturbateurs endocriniens، لكن ما ثماش كان les perturbateurs endocriniens. راهو مثلا انت وقت تشد، انا نعطيك، تشد un jouet برك، un jouet، كي تشد عروس فيها phtalate، واذا جات من ال recyclage ينجم يكون فيها des produits très toxiques، معناتها من ال recyclage من بتاع البلاستيك، des produits très toxiques اللي ما تتصورهمش، معناتها العباد ما تصورهاش في بالها، وهذاك كي تحط في فمك باش تتعد هذه phtalate. الصغير بطبيعته يمس اول حاجة يحط في Retardateur de flamme bromé. ثم des معناتها خاطر نحن عملنا des analyses des jouets ولقينا فيهم des retardateurs de flamme bromé، وثم معناتها les PFAS. Les PFAS زاد كيف كيف c'est très très dangereux، خاطر les PFAS وقت تاخذ انت حاجة imperméable، مثلا un vêtement اللي هو imperméable راهو فيه PFAS هذاك. Les PFAS c'est une famille très très معناتها فيها toxicité كبيره. هما c'est une famille de substances chimiques، اكثر من 4000 مادة موجوده، و déjà معاهدة ستوكهولم خذت اجراءات في البعض منها. وذاك علاش توا à l'échelle internationale، bon انا خاطر je fais partie d'une plateforme de société civile internationale، قاعدين on pousse باش انه toute la famille تكون ياخذوا معناتها فيها اجراءات، مش ياخذوا quelques معناتها substances اللي هما موجودين في ال textile راه، واللي معناتها موجودين في الحوايج اللي نحن نلبسوا فيهم وفي الحوايج اللي نلبسوا فيهم في صغيراتنا. وكي يمشي ياخذوا من ال friperie زاد كيف كيف ما يقراوش شنو هو المعمول هذاك، l'étiquette يقراوها، donc هذاك فيها زاد كيف كيف plusieurs substances يشريوها للصغيرات زاد كيف كيف. هذايا الكل راهو c'est un danger معناتها اللي on est en train d'exposer الصغيرات نتاعنا. هاني قلت لك اضافه الى معناتها هذايا معناتها ايش تحط في الماكله، يشرب، يخرج معناتها في كاس بلاستيك، هذا الكل. ثم الرصاص مثلا، كي تاخذ العروسة الالوان هذاك فيها رصاص، هذاك زاد c'est un danger، il cause l'anémie، il cause معناتها les capacités intellectuelles، خاطر اليوم تشوفوا صغيراتنا يبداو يحكيو يقولوا ياسر ولا عندهم العنف صغار، لكن راهو les substances chimiques ينجموا يكونوا السبب في هذا. Les capacités intellectuelles، ياثر على les capacités، خاطر كي تدخل راهو ثم des substances كي تدخل لل système nerveux ما عادش تخرج منه. Discours الحقيقة مقصرين فيه شوية الحقيقة مدام سامي، نعرفش ترى معايا ولا لا. ال discours كايننا نحكيو من الفوق الفوق وهكا معناتها شوية كلام نحكيو فيه، وقت اللي ال discours لازم يكون أوضح من هكا، وانت هكا tu as sonné l'alarme معناتها بالطريقة هذه. نقدم معاك، قبليك ذكرت على الألعاب، به الألعاب الشينوا، احنا تو فترة عيد، معناتها bientôt المشتريات نتاع الالعاب تزيد ديما في les occasions هكا، العيد، العيد ميلاد، معناتها ال consommation نتاع الالعاب تزيد. اليوم ال pouvoir نتاع التونسي ولا صعيب، donc شنو يتلز؟ يبدا يلوج على الارخص، الاسهل. كي جيت نلوج انا في ال sujet نلقى اليوم اللي معناتها الدراسات العالمية اكدت انه الالعاب اللي يجيونا من السوق parallèle والشينوا واللي ماهيش نجم تكون ماهيش مرخصة وكل، فيها 400 مرة أكثر خطورة من برشا مواد considérées سامة. المشكل وين؟ إنه ils sont accessibles، اللعب هذيا موجودة. شكون يتحمل المسؤولية؟ يعني المجتمع اللي ماهوش واعي، الرقابة اللي ماهيش قاعدة موجودة كما يلزم، معناتها الصغار اللي ولات excités للعب هذيا نتاع ال marché parallèle. شكون يتحمل المسؤولية بالضبط justement pour arrêter ال fléau نتاع l'achat هذايا نتاع اللعب الرخيصه؟ هو أنا باش نرجع لك شوية كيف ما حكيت، تفضلت به اللي قلت le discours نتاعنا il est très superficiel. هو نجم نقول لك il est presque inexistant. معناتها باش نحكيو على المشاكل متاع يعني سمية مادة معينة. به لهنا المسؤولية جماعية، مسؤولية. الناس الكل تتحمل مسؤولية. الناس الكل تتحمل مسؤولية، لكن ثم ديما أنا نقول le consommateur هو le maillon le plus fort. إذا عنده المعلومة، إذا هو يرفض، c'est le maillon le plus fort. وقت le consommateur يرفض، حتى واحد ما يجبره باش يشري. اذا هو ياخذ la décision باش ما يشريش، تو l'industriel والا l'importateur يغير به. القانون هذاك حاجة لازم، خاطر هذاك الاطار اللي الشرعي الحد. اللي على الاقل معناتها عندك اطار اللي انت تنجم تحرك فيه وقت يصير معناتها حاجة غلط. الوالدين والزاد المجتمع ككل، surtout اليوم وقت اللي نشوف انا مثلا نجم نقول لك انا تقريبا وزارة الصحة كل قريب عيد، قريب rentrée scolaire، لازم تعمل تخرج الاعلان: ردوا بالكم، الشريان كذا راهو موجود فيه مواد موجود. لكن شكون يسمع؟ الناس كل هي في l'écran تاعها. شكون اللي قاعد يعمل في publicité؟ شكون معناتها يجبدوا في بعضهم. وانا ديما مثلا يسالوني وقت اللي نعملوا، خاطر نعملوا des formations، نعملوا مع الاساتذة ونعملوا، كي يسالوني المادة هذه البلاستيك مثلا هانا نشوف فيها برشا، هاو يعملوا عليه publicité، نقول لهم انا حلوا الكتاب على الحاجات، حلوا الكتاب قبل ما تشري، حل الكتاب. محلاها ال transition اللي عطيتها لي، حلو الكتاب. احسبني انا اليوم cas concret قدامك، انا غلطت مرات ومشيت شريت من الفريب لعبه الصغير بحذايا وفي عائلتي، واليوم انا معناتها وعيت بالخطر. كني ما نكذبش عليك مدام ساميه، ريت انا كي نحل اللعبة ولا نمس اللبسه، تقول لي انت مثلا اقرا ال ticket، انا ما نعرفش نقراها ال ticket. معناتها كي نقرا les composants، اي اش معناتها كي نلقى 60% polyester، est-ce que باهي ولا خايب؟ عاوننا وعاون الناس اللي تتفرج فينا اليوم. انا اليوم كي نحب نشري حاجه، شنو نشوف وشنو نقرا بالضبط؟ اعطينا un manuel ولا des astuces، شنو نقرا بالضبط؟ شنو هي الحاجات اللي ممكن الكلمات كان قريتها في les composantes نتاع ال produit نانوليها complètement؟ وسؤالي فيه تبع، معناتها تابع للسؤال هذا، هل تختلف المواد هذيا من biberon و sucette، اللعب، الدبش، معناتها من كل catégorie نتاع produit؟ شنو نقرا بالضبط؟ شنو الحاجات alarmantes اللي نقول لا، هذا ما نشريهش؟ انت عندك تبدا 100%، الناس الكل معناتها استانست بالبوليستر. باه. donc هذاك هذاك déjà مفهوم. اي 100% بوليستر ابعد عليه. نسبة اقل. الاكثر هو تمشي في النسبة ال naturelle، على الاقل يبدا من احنا نقولوا نحن على الاقل 80%. عندك المعروفين، القطن، الصوف، الخيط، هذا هم معناتها هذا الحاجات بالنسبة للدبش. للدبش، هذوما الحاجات ال naturelles. باه، في اللعب؟ في اللعب والله ça m'a fait un plaisir، un grand plaisir وقتها جيت d'ailleurs مع حصة. وانه لقيت مثلا une maman معناتها اللي هي ولات تعمل تصنع في اللعب، وثم ولاو طالعين، ويا ريت هذوما يعملوا عليهم publicité، يعملوا فيها في اللعب باللوح naturel اللي معناتها bien spécifique، اللي هو qui répond aux normes اللي باش يحمي الصغير وصحة الصغير. هو فما discours الحقيقة يتقال باش ما نغطيوهش، يقول لك بالله توا اللعب ولات غاليه، هذوما اللعب اللي en bois واللي هكا معناتها ما فيهمش بلاستيك ولاو غاليين ولاو c'est pas accessible. واحد وكل من شيره نجم نتفهم الام اللي معناتها ساعات ال pouvoir d'achat ما يخليكش، لكن en même temps انت توا هكا اقترحت البديل. justement وين نلوج البديل وشنو هو les composantes اللي كان قريتهم على اللعبه؟ على خاطر زاد مدام ساميه، ما نعرفش توافقني الراي ولا لا، ساعات يقولوا اللي هي un produit de luxe ولا من عند ماركة كبيرة وتطلع فيها مخاطر، خاطر فما عقلية تجي تقول لك اسمع، نمشي من ندق على les grandes marques ونشري لعبه برشا فلوس، نعرف اللي je sais pertinemment اللي هي ما فيهاش ضرر، تطلع فيها ضرر. كي تلوج وتبربش تطلع فيها ضرر. وهل بالحق كل الالعاب اللي en bois هذيك هي اللي هذيك الباهيه، ولا اللي الالعاب اللي في les grandes marques هذيك الباهيه؟ domaine الالعاب كاينه هو اللي اصعب ظهر لي. هو domaine صعيب برشا راهو، وربما ماناش عاطينه القيمة نتاعو، اللي خاطر هذاك نتاع un produit بين ايدين صغيراتنا، فهمت؟ نحن وقت اللي عملنا مثلا l'étude على الالعاب مشينا ال marché parallèle ولا خدينا ال marché معناتها ال régulier اللي موجود، وخدينا زاد الالعاب من الحوانت اللي معروفين، وعملنا les analyses اللي هما، خاطر هذايا c'était pour la première fois، هذوما les analyses qu'on appelle les polluants organiques persistants، الملوثات العضوية الثابته، هذوما اللي فركزنا عليهم في اطار معاهدة نتاع ستوكهولم واللي تونس موجودة فيها. Donc قلنا خلينا نبحثوا شنو احوال الالعاب نتاعنا، خلينا نشوف. لقينا فيهم que ce soit في ال parallèle، que ce soit في ال formel. علاش هي الاشكاليه؟ على خاطر انت وقت تجي تشوف قاعدين نحن on importe d'une manière معناتها légale، on importe. وقت تدخل مثلا l'Institut national des statistiques باش تلقى اللي نحن on importe d'une manière légale 80% من العابنا جايين من الصين. مش ثم la mode بتاع ال recyclage وال plastique et cetera؟ À un certain moment الصين تعمل في ال recyclage بشكل كبير، لكن ال recyclage في البلاستيك ثم un recyclage اللي ممنوع نتاع البلاستيك. يعني حتى ال recyclage فيه مشكل. فيه بالطبيعة، هو داء المشكل، خاطر العباد كي تتخيل recyclage راه مش نحي ال pollution. اي justement. في العالم كامل في البلاستيك اللي كانوا branding ولا؟ اي، في العالم كامل الى حد اليوم 9%، يعني معناتها بالتكنولوجيا الموجوده، 9% بركة من البلاستيك qu'on produit il est recyclé. لكن ال recyclage باش تزيدوا produits chimiques وباش تزيدوا حاجات اخرى باش يعاود نفس الشيء، ومن بعد on peut pas recycler plus que معناتها d'une manière illimitée. ومن بعد شو يعمل لك؟ هاو الحل باش نعمل لك حاجة اخرى alternative، ومن بعد تحطي لي في الدار، ومن بعد تسيب لي des produits toxiques في معناتها في dans l'air اللي انت ما تراهمش، et donc ندخلوا في ال boucle هذيك. Donc pour revenir نحن على هذايا، الاشكالية في انه هذوما راهو c'est pas question de marque. راهو وقت باش تجيب que ce soit، نحن معناتها ما عندناش صنع كبير نتاع الالعاب، donc presque نجيبوا فيه، وهذا peut-être يحل الباب علاش ما نعملوش نحن صناعتنا نحن، العابنا نحن تكون عندها les normes، وبالعكس هكا عندك اليد العامله، وتبدا عندنا مثلا حاجة اللي تحترم صحة صغيراتنا باش ما نضروهمش، خاطر هذوكم هما مستقبل البلاد، معناتها الصغار راهو من الصغر هذوك مستقبل البلاد. هذه حاجه. انا احنا كي قلنا مسؤوليه، كي قلت انا مسؤولية الجميع، يا اخي صغيراتنا كل تقريبا معناتها اكبر pourcentage في الصغيرات ما يتعداوش على الروضات. صحيح. به هنا الروضه، مش عندنا وزارة كاملة اللي لاهية بالصغيرات نتاعنا؟ وين وزارتنا في هذه؟ لازم تولي مثلا رقابه. حتى مش الرقابه، انت وقت تعمل le système éducatif نتاعك تولي تخليه يتعامل مع حاجات naturelles مش مع البلاستيك. خاطر ولينا نسهلوا comme quoi في بالنا نسهلوا في عمل الروضات والمروضات، وقت اللي احنا قاعدين نضروا في صغارنا بطريقة غير مباشره. هذه par exemple نحن وقت عملنا le projet وحاولنا نتصلوا بهم قداش وما ثماش اجابه، باش نقولوا لهم راهو الالعاب ردوا بالكم، راهو قاعدين صغيراتنا زاد كيف كيف في الروضات وفي les crèches، راهم لازم نعرفوا شنو اللي نحطوا لهم. وقت اللي انت تبدل le système، ما عادش يتعامل مع البلاستيك، وتبدا تخدم على انه من الصغرى ما نسنسوش بك الاحساس نتاع البلاستيك et le besoin، يولي حتى يوصل un certain âge، معناتها في الروضة يصنع حتى اللعب نتاعو هو d'une manière اخرى. يعمل هو اللعب نتاعو d'une manière naturelle، ويولي قبل العيد هاكا الروضات يخدموا على حاجة اللي هو يصنع لعبته هو. ال projet ياسر محلاه، و d'ailleurs je profite de l'occasion انه يمكن العباد تتلوج ساعات على المعلومة وين نلقى لعب و des produits اللي معناتها ما فيهمش المشاكل هذوما. plateforme تاع موم موجوده، ومعناتها فما plusieurs produits غاديكا اللي contrôlés وامورهم واضحه، donc تلقاو ال lien في ال description box. peut-être كان تسمح لي. اي تفضل، bien sûr. vu معناتها c'est vrai que لازم معناتها وقت اللي ال discours بتاعنا زاد يمس الشرايح الكل بتاع تونس، اللي يحب يفرح صغيره ça c'est vrai، واللي تلقاه ما عندوش ويحب يراه زاد من حقه باش انه ولده يفرحوا. واللي قلت انا هذوما كلهم معناتها سواء في المكاتب في ال première année، deuxième année، troisième année primaire، لو كان نحن le système زاد éducatif يعاون. ياخذ مسؤوليته، مش يعاون، ياخذ، ياخذ مسؤوليته. صحيح. ياخذ مسؤوليته. علاش؟ على خاطر نحن كي معناتها توا تونس موجودة في المعاهدة هذه العالمية نتاع البلاستيك، plutôt اللي قاعدة تتخدم باش تولي ان شاء الله معاهده، donc لازم معاها تبدا حاجات en parallèle تتخدم. on suit. تتخدم في نفس الوقت انت معناتها خاطر باش تنقص، لكن مادام مازال ما عندناش هذايا، نقولوا على الاقل نحن اللي ما عندوش باش معناتها من حقه الصغير صغيرة باش يفرح، على الاقل نقول له ابعد على ما هو اكحل وريحته تبدا قوية على الاقل. نعاودها، عاود هنا، نبعدوا على كل ما هو اكحل. اكحل وريحته قويه. وريحته قويه، معناتها انا كي نجي نشري اللعبة نشم. شم. شم. شم على الاقل، على الاقل. هذا بالنسبة toutes marques confondues، tout budget confondu. هما خاطر اللي يجيو توا في ال marché parallèle يجيو من كل ما هو معناتها جاي من ال recyclage interdit، جاي معناتها ال recyclage هذا interdit اللي هو شنو؟ باش نفسر، البلاستيك اللي جاي من tout ce qui est électrique، électronique، les computers ولا كل يتلوح، هذاك ممنوع بالمعاهده باش انه يترسكل. علاش؟ على خاطر فيه des retardateurs de flamme bromés très très toxiques، donc بالمعاهده ما يترسكلش، لكن le parallèle قاعد يصير. يصير، donc surtout que ثم des importations مثلا يبدا في كل بقعة في العالم كامل، malheureusement ثم les importations illégaux، donc ينجم هذايا يوصل quel que soit. donc هذوما يبدا فيهم الريحه، وكي يترسكلوا معناتها يترسكلوا يبدا فيهم الريحة ويبدا حتى باهت اللون نتاعو، donc de préférence يحاولوا يبعدوا ال maximum هاك الفروده الكحول، هاك البلاستيك، وكل ثم برشا معناتها وكل الكماين ولا يحاولوا يبعدوا على الاقل على هذايا، وكل ما هو فيه برشا couleur راهو خاطر فيه برشا رصاص. Donc على الاقل هذا ان شاء الله هما كل واحد يفرح وليداته، ان شاء الله الناس الكل تبدا فارحه. هو l'objectif انه يفرحوا الصغار، لكن زاد يحافظوا على يحافظوا على واحد، خاطر راهو تشري في المرض بالفلوس، راه تشري لصغيرك في المرض بالفلوس. وهذه راهو من بعد معناتها نشوفوا نحن توا معناتها حتى les cancers عند صغيراتنا اللطف عليهم قاعد يطلع بشكل كبير، معناتها ثم accumulation من النواحي الكل. ونحن اليوم للاسف معناتها زيد على صغيرنا، شوف انت في الدار معناتها اللي يجيب مثلا الماكلة في البلاستيك واللي يسخنوا في ال micro-ondes في البلاستيك، ولا معناتها هذه كل c'est de l'accumulation، اضافه للبيس، اضافه للالعاب. معناتها ولينا le problème c'est que ولينا ce qu'on appelle dans un réflexe، انا نقولها ديما، حطونا dans un réflexe conditionné. انا بديت بال question الاولانيه، قلت لك شر لابد منه، خاطر نحسه موجود partout، donc كل صعبت عليا من الاول انه نخمم مع بعضنا كيفاش environnement تاع الصغير. ما استنسناش مدام ساميه انه l'environnement تاع الصغير justement نحاول نقص le maximum plastique اللي داير بالصغير. بربي عندي سؤال، قبليك حكيت على الفريب اللي هو معناتها تعرف حب التوانسه للفريب. باش ما نكذبش عليك مدام سامية، أنا وغيري كلنا شرينا لعب موجودة في الفريب، شرينا حوايج للصغيرات في الفريب، مع كيما قلت لك معناتها ال conditions économiques ما تنجمش تلوم على الشخص، لكن نجموا فما شوية نصائح باش au moins نحميو رواحنا من الدبش واللعب اللي نشريوهم من الفريب. شنو نعمل كي قبل ما نشري اللعبة ولا اللبسة من الفريب الصغير نتاعي؟ شنو نعمل؟ شنو les réflexes؟ est-ce que نشري ولا ما نشريش؟ وكي نشري شنو نعمل؟ معناتها au moins كي انا تلزيت باش نشري قطعه لبسه لصغيري، شنو ال réflexe اللي نعمل؟ Bon، ال réflexe اللي نحن ما عندناش ولاحظت وانا ما عندناش انه ما نقراوش l'étiquette بالكل. انا حتى كي نبدا ندور وحكيتها d'ailleurs، صارت لي، ديما كي نمشي مثلا نبدا نفركس مثلا باش نشوف l'étiquette، كي باش ندخل حانوت quelque soit معناتها باش نشوف، تجيني مثلا ال vendeuse تقول لي تفركس على السوم، نقول لها لا، نفركس على ال matière باش معمول. وهذا انت تحكي في الشركه وفي لا لا، في حاجات في magasin، مش نحكي في حتى des magasins، معناتها كيف ما نقولوا معناتها الغلا والكوي comme on dit، فهمت؟ معناتها قله وعي من لا لا، ما عندناش formation، ما عندناش. نقول لها نسال القماش هذايا شنيا، تعطيك du n'importe quoi malheureusement، alors que انت normalement باش معناتها العباد باش تدفع فلوس لازم تعرف le minimum لازم تعرف. وانت راهو ك consommateur راهو من حقك، ساعه حق راهو باش انك تبدا عندك المعلومه بتاع الحاجه اللي باش تشريها، راهو من حقك تسأل على ال fiche technique باش معمول. هذايا الكل لازم يتولي فينا un réflexe، راهو لازم. هذايا ما عندناش. نحن نمشيو la consommation خلتنا ما نهتموش بهذايا، اما انت راهو قاعد تشري في معناتها في كل شيء دخل فيه لدارك. معناتها ال réflexe الاولاني انه قبل ما نشري نتلفت ونقرا ال ticket. نقرا ال ticket، la moindre des choses نقرا ال ticket. وظهر لي مدام سامية، صلحني كاني غلطة، فما معناتها quelques applications اللي تنجم تسكاني ال fiche technique، يطلع لك a priori مضرة برشا، مضرة شوية. فما même des applications، على الأقل نستعملوا التليفون au moins في صحة صغيراتنا، هكا ولا؟ هو هذا موجود. Au moins نعملوها. موجود des applications، فما على ال microplastique، اما مش على toutes les substances. راهو تعرف كي يقول لك مثلا معناتها les substances chimiques اللي موجوده معناتها في اي معناتها في produit بركه، شيء معناتها ما هو اما كي يقول لك une application، c'est par rapport à cette substance، مش معناتها par rapport، نجم تكون فيها d'autres substances اللي انت ما تشوفهم. Donc بالنسبه باش نرجعوا لل friperie، هو normalement راهو القانون التونسي بالنسبه لل friperie على اساس les peluches les هذوما ما يجيوش، ما يدخلوش، اما يدخلوا d'une manière illégale malheureusement. معناتها المعلومه يعني خلينا نقولوها كما هي، normalement les peluches اي لا لا، ما يدخلوش. هو ثم معناتها قانون انه ما الالعاب، ثم نوع العاب يظل معناتها الالعاب الكل معناتها en tant que friperie ما يدخلوش. معناتها هذا معناتها ماخذ اجراءات، فهمت؟ Mais يدخل في ال marché malheureusement parallèle. Donc العباد باش تلقى ايه، اما راهو انت لازم تكون على الأقل واعي أنه ثم حاجات اللي راهم معناتها وقت صغيرك ما تنجمش تعطيه ليش. أنا نقولها راهو ديما، صغيرك ما تنجمش تعطيه ليش، ولو حتى باش نفرحوا، d'accord معناتها c'est vrai، mais راهو مش ليشي. على الاقل c'est vrai بعض ساعات ثم les contraintes، معناتها العائلات، الظروف، نقولوا نحن نحاولوا le minimum على الاقل نقصوا le danger. C'est vrai حتى في اللبسه ما ينجمش مثلا، malheureusement نحن tout ce qui est naturel ولا توا غالي. مثلا انا نعطيك انا حاجه بالحايك، تشوف قداش ولات مثلا. غاليه برشا. غاليه برشا. Donc هذا كل معناتها نحن يا ال balance هذه زاد معناتها il faut tenir compte معناتها c'est vrai. واللي يمكن صعبة المأمورية مدام سامية، خاطر نتصور لو كان ال gel naturel أرخص أو presque égal للآخر، للخايب الكل، راهو au moins مع شوية وعي، مع شوية هكا effort، نوليو نتجهوا لل naturel. Justement يقول لك اليوم ال naturel ولا غالي برشا، وهل ال naturel الكل صحيح؟ خاطر كاين ساعات فما l'écologie بصفة عامة، ال période الأخرى حسيناها كأنها ولات marketing، تسويق، brand، أو كأنها لعبة écologique ولا لبسة écologique ولا واختلط شوية الحابل بالنابل، ما نعرفش كان توافقني ولا. Donc هذا زاد صعب مع اللي صاير الكل، زاد صعب المأمورية على الأم ولا على الخالة ولا على الجد ولا إنه justement باش يشري لصغيره حاجة de valeur بالحق naturelle وبالحق ما تضرش الصغير. هو c'est vrai que نشوفوا توا il y a beaucoup معناتها على tout ce qui est bio، الناس الكل تسمي bio، alors que le bio راهو تسمية ال bio déjà فيها قانون كامل، cahier des charges كامل. معناتها ما تنجم كلمة bio ما تقولها إلا ما ثم une certification، cahier des charges، كل شيء يبدا موجود. هذه de deux. إيه معناتها écolo، c'est vrai ولات معناتها تشوفها هي brand. الإشكالية هذه موجودة، وبعض ساعات والله bon معناتها وقت يجي يشوف معناتها نحن كنا في ال naturel، بدلنا ولينا في ال artificiel. توا كاينها الرجعة ولينا نحبوا نرجعوا لل naturel معناتها، alors que هو الموجود الاصلي هو le naturel. هو ال base. هو le naturel، الاصل هو le naturel. كيف ما باش نعمل نحل قوس، توا نحن ما نعملوا production ومثلا في الفلاحة ولا حاجه، يجي يقول لك هذه هي naturelle مثلا، يجي يداويها من بعد يولي، توا يجي يداويها تولي ما عادش naturelle خاطر فيها بالدواء، من بعد يولي يقول لك هاي نعمل cahier des charges باش نعملها لك bio. هي الاصل normalement لازم تقعد naturelle. الاصل في الحاجة انه معناتها نحن الحاجة نبدلوها ومن بعد نحبوا نرجعوا لل naturel، alors que normalement معناتها c'est plus simple d'être dans le naturel que d'être dans l'artificiel. تحب لها كاينها، تحب لها rodage، تحب لها كما قلت انت حاله وعي، تحب لها هبه شعبية من الدوله، من المجتمع، من ال marketing d'influence، من وسائل الاعلام، معناتها هبه مجتمعية كامله. وان شاء الله هذا ال discours هذا يزيد يقوى ويقوى، خاطر ماهيش تفادليكا الحقيقه، ماهيش حاجه. لا، اليوم ماهيش الامراض تفادليكا. اليوم الامراض اللي موجودة واللي معناتها توا les recherches scientifiques هما اللي يقولوا لك معناتها هذايا هو الحاجة qui tranche. شنو qui tranche؟ Justement. Ce qui tranche هو العلم، la science تقول لك راهو on est dans un danger وثم حاجات راهو irréversibles. راهو معناتها نحن اليوم قاعدين نشوفوا par exemple معناتها ces substances-là يمسوا les gènes، راه معناها كيف ما قلت انت حكاية ال fertilité قاعدين نشوفوا فيها معناتها les conséquences sont là، موجودين. موجودين، العالم كامل يحكي عليه، لكن نحن توا déjà هما معناتها ceux qui nous ont avancé معناتها dans la technologie توا aujourd'hui ils sont dans معناتها يعملوا في retour. عاد نحن علاش نقعدوا نكملوا؟ صحيح. آخر سؤال، والحديث معك شيق وشيق جدا لأنه موضوع مهم ويمس الناس الكل. ثلاثة نصائح هكا على السريع للناس اللي تتفرج فينا، التتوات اللي كيفي أنا، أما زاد للآباء، الأمهات، العائلة اللي بالطبيعة c'est tout à fait normal تحب صغيرها في صحة جيدة. ثلاثة نصائح هكا على السريع في l'utilisation نتاع les produits اللي ما ينجموش يكونوا موجودين في الدار وما ينجموش يكونوا موجودين في l'environnement نتاع الصغير. ممكن هكا ثلاثة حاجات تقول هذوما à bannir والباقي ما يسالش نحاولوا هكا نلقاو فيه terrain d'entente. اول حاجة نقول حاولوا باش تنقصوا ال maximum في البلاستيك، هذه اول حاجه. Déjà معناتها ثم قانون les sachets ولا معناتها هذوما tout ce qui est inutile اللي ما réellement ما تستحقوش. اسال روحك est-ce que نستحق له ولا ما نستحقلوش. هذه déjà. معناتها ما تخليكش la mode اللي هي اللي تهزك ولا l'influenceuse اللي هي قالت لك. لا لا، معناتها réellement تستحقوا ولا ما تستحقوش. هذه il faut se poser، معناتها النقص في البلاستيك et je me pose la question حتى كي باش نشريه، est-ce que نستحق ولا ما نستحقوش. الثاني حاجة اللي لازم، حاجة ما عندكش عليها معلومة ما تاخذهاش، ما عندك حتى information ما تاخذهاش، خاطر نحن في القانون التونسي موجود tout produit لازم يكون عنده étiquetage نتاعو. ما تاخذهاش. donc ما فماش معلومة ما تاخذوش. ما تاخذش. هذه معناتها خذها مسل ما عندكش. من بعد كي عندك وقت اللي عندك المعلومه، ابحث في المواد الموجودة اللي تلقاها فيها danger، ابحث عليه. et c'est de cette manière-là que l'industriel هو بيدو باش يولي il est obligé، وقت le consommateur يتوعى، l'industriel هو بيدو باش يغير وباش يحسن وباش يولي يحط لنا des produits meilleurs اللي هما باش يكونوا حتى لو كان نستبقوا. حتى مثلا par exemple les POPs، نحن مازال ما عندناش قانون فيهم تونس. مثلا la convention بركة هي اللي معناتها نتبعوها، la convention internationale، ولكن يولي هو بيدو يستبق، يولي ما عادش يجيب لنا des produits اللي تبدا موجود في الالعاب مثلا تبدا ثم fiche technique، راهو ما ثماش فيها، par exemple كي نجيبوا l'importation ما ثماش فيها la POPs لا حتى شيء، تحمينا، ثم نوع من الحمايه. donc هذايا، ونختم بانه راهو صحة وليداتنا اهم شيء، وصحتهم هما زاده انسانه رجانا زاده، هذوما الكل راهو لازم نكونوا واعيين بهذايا. راهو ما تراوش انه تقول لي لا c'est vrai راني لاباس عليا، ولا راهو انت مش كيف غيرك وما تعرفش عليها l'accumulation في البدن كيفاش تتحرك، donc شنو تعطي. وان شاء الله الناس الكل لاباس. مدام سامية، تشرفت بإني حاورتك، والحقيقة كان حوار شيق وشيق جدا، وموضوع كان مهم أنه نحكيو فيه. الأستاذة والمختصة في علوم البيئة، ونورتنا ديما في تونس وفي المحافل الدولية الكل. ربي يخليك مدام سامية الغربي و merci beaucoup. الكلمة اللي قالتها، الوعي، صحة صغارنا ما تتشريش بالفلوس. بارتاجيو المعلومة لأنه الحلقة هذه اللي تهم الناس الكل. ان شاء الله استفدتوا. ما تنساوش باش تعملوا subscribe اللوطه في القناة باش يجيو برشا حلقات جايين، باش ما تفلتوش حتى حلقه. فعلوا الجرس. نتقابلوا في حلقة جديده. ما تنساوش باش تتبعوا موم على كل المنصات. شكرا لكم.